السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالم نور البسيط. اليوم ان شاء الله غنقدموا السفوف او سلو، كل واحد شنو تيقول ليه. سهل بمقادير اقتصادية وطريقة سهلة بزاف وناجح 100%. اجيو ناخدو مع بعض المقادير ان شاء الله. بالنسبة للمقادير الأولية، عندنا كيلو ديال اللوز، نصف ديالو قشرته وقليته على هذا الشكل، والنصف الثاني هكايا درتو في الفران. بالنسبة للزنجلان سمسم، النصف ديالو طحنته على هذا الشكل، ورابعة منه خليتها على هكا. عندي كيلو ونص ديال الزنجلان. بالنسبة للكاوكاو، فول سوداني حمرته تا هو في الفران على هذا الشكل. عندي كيلو منه، هذا درسو غير في الفرن. عندي القرفة مطحونة على هذا الشكل. عندي النافع مطحون، اليانسون، عندي جوز طيب، كوزة، وعندي المسكة، المستيكة. هادو غنطحنهم. بالنسبة للوز غنطحنو، وهذا غنهرمشو، كل واحد على حسب الذوق ديالو. بالنسبة للوز، التلت ديالو اللي حمرت في الفرن على هذا الشكل هرمشو. هاد الكمية غنزين بها، وهاد الكمية طحنتها على هذا الشكل مهرمشه. كاوكاو، الفول السوداني، الزنجلان، اللوز، اللوز اللي حمرت في الفرن، الكوزه. درت جوج كوزات طحنتهم، ولكن غناخذ القياس اللي بغيت. طحنتهم على هذا الشكل، شي نص وحده تقريبا. المسكه الحره طحنتها مع سكر ثقيل، شي معلقه ما بين سكر ثقيل وثلاثه الحبات ديال المسكه الحره. النافع غندير 2 معالق، منكتروش منه، الا كثرنا يدير واحد المروره. القرفه عندي 2 معالق ديال القرفه.
كيف ما تشوفوا الدقيق انا تنحمر فيه هذا القمح. الدقيق الابيض راني حمرته. دابا هذا غير القمح كيف ما تشوفوا بهذا الشكل تيتحمر لينا. القمح تيجي فيه زوين. هادي عندي 500 غرام. كما تتشوفوا نزيد واحد 2 معالق ديال حبة حلاوة، ضروري منها. عندي واحد 800 غرام ديال سكر كلاصي، تيبقى على حسب الذوق. حيت عندي 3 كيلو ديال الدقيق الابيض و 500 غرام ديال فينو. نجيب شي حاجة كبيرة نخلط فيها. بسم الله. شوية الملحة ضروري. وندعك هاد العناصر مزيان. وتنتمنى تدعموني وتنشكركم بزاف. مرحبا بالناس الجداد والقدام تنشكرهم، ومبروك عليكم هاد الشهر. وما تنساوش تخليو لي شي كومونتير يليق بمحتوى الفيديو. غبلت عليكم، سمحوا لي بزاف لي ظروف. نبقى على الطريقه تندعكم مزيان. كيف ما تشوفوا دابا عندي 3 كيلو ديال الطحين تاهي حمرتها على هذا الشكل كيف ما تشوفوا حمراء. وغنزيد نصف كيلو ديال القمح. بسم الله. حمرتها في كوكوط. نضيف دابا القمح اللي حمرته معاكم. نص كيلو ديال القمح حمر. اللي عنده العجانه يقدر يديرها، انا غندير غير يديا. عندي واحد نص لتر ديال الزيت اللي قليت فيه اللوز. اللي بغى يدير الزبده يديرها، انا تندير غير هاد الطريقه شاركتها معكم.
ساهل، يكفي نوجدو الزنجلان نغسلوه ونقيو اللوز والتخلاط راه ساهل. نبقى على هاد الطريقة. نسجم ليه جميع العناصر ونطلق الزيوت اللي في الزنجلان اللوز. كيف ما تتشوفوا دابا جا على هذا الشكل. اللي بغى شويه الزبده يديرها، انا بغيتو بهذه الطريقه. دابا نضيف هذاك الزنجلان اللي خليت قبيله. خليو العناصر هكا تنسجم مزيان. هانتوما كيف ما تتشوفوا نبقى بهذه الطريقه. تنتلاقاو ان شاء الله في التقديم. كيف ما تتشوفوا جا على هذا الشكل. ساهل. تنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش بالتشجيعات ديالكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. ودائما الجديد في عالم نور البسيط. وتنشكركم بزاف. الى اللقاء.